أهلا فيكم برج الحمل. بدنا نشوف شو هي توقعاتك العاطفية من بداية الشهر حتى آخر الشهر. القراءة مثل دائما راح تكون للبرج الشمسي والقمري والطالع، وأيضا تقبل العكس. هلأ بالنسبة لطاقة حبيبك أو شريكك، عم شوفه أكتر مركز على الأمور المادية حاليا، بالذات للأشخاص اللي مش عم يتواصلوا مع بعض حاليا. عم شوفه مركز أكتر على وضعه المادي، بده يبني وضعه المادي. أنت وهو، هلا الشخص كتير بيعتبرك soulmate، ولكن الشيء اللي عم شوفه عم يسبب عائق تجاهكم هو ما في تفاهم بالتواصل، بمعنى إنه التواصل بينكم كتير منيح وفي انجذاب بينكم كتير منيح، إلا إنه دائما ما بيكون في مشاكل بينكم، أو دائما ما بيكون في بينكم نزاع بالحكي. فأنت وهالشخص مثله كأنه ند بند أو راس براس أو كلمة بكلمة، دائما بيصير في بينكم نزاع أو مشاكل بالحكي أو مشاحنات بالحكي. عم شوفك أنت أيضا حسيت أو في ممكن البعض منكم لأنك انجرحت من هالشخص بالماضي، عم شوفك مش كتير متفائل بفكرة الحب بالمستقبل، لأنه أنت بتحس أنك انظلمت وأنت بدك نوع من العدالة تتحقق. وبما أنه هالصف بخطواتك المستقبلية أو بشو رح يصير عندك بالمستقبل، أنت عم تطالب بنوع من الجاستس، وهالشخص عم شوفه مع إنه بعقله الباطني بيشوفك على إنك soulmate، إلا إنه لسبب ما هالشخص فيه مثل يعني في إشي بده يحكيه لإلك، وعم شوف إنه في حكي شوي حاد أو في حكي رح يكون كتير صريح بينك وبين هالشخص. بس الطاقة بينكم يعني كتير نارية، فمبين إنه أنت وهالشخص في عندكم مشاعر أو بتكنوا مشاعر كتير تجاه، في عندكم passion وشغف تجاه بعض. طب بدنا نشوف كروت توضيحية لهالشخص، ليش دائما حبيبك بيحس إنه لازم يكون دفاعي أو في عنده دائما وكأنه بيحب يخلق نوع من الدراما. هالشخص ما بيحب يخسر أبدا، عم شوفه شخص كتير بيحب المنافسة، أو مش بيحب المنافسة ولكن هو ما بيحب يخسر دائما، يعني من النوع اللي دائما بيحب يثبت إنه نقطته أو كلمته هي صح، ولو أحيانا بتكون على حساب حاله. فمبين لي إنه هالشخص أيضا اللي عم تتعامل معه شخص كتير عنيد، ما بيحب يتنازل ولو على حساب كرامته، يعني بعقله الباطني دائما بيفكر فيك، بيحاول إنه يرجع العلاقة اللي بينكم، أو إذا أنتم منفصلين بيحاول إنه يرجع معك، ولكن مش عم يتخذ خطوة في هالموضوع. يعني ممكن هالشخص يموت ولا إنه يقوم بالمبادرة الأولى تجاهك أو هو اللي يحكي معك، لأنه هو بده يثبت نقطته، ولكن من جوا تعيس هالشخص، لأنه هو أساسا بده إياك وبده التواصل بينكم يتصلح أو يكون مثل الماضي، ولكن يعني مستحيل يقوم هو بالخطوة الأولى أو إشي مثل هيك. أيضا ممكن هالشخص عنده خوف من الرفض كتير عالي، بيخاف إنه ينرفض، بيخاف إنه إذا إجا حكى معك أنت تصده أو ترده أو ترفضه. وبعدين يعني ما بيحب يبين كشخص أحمق أو إشي مثل هيك، أو إنه يعني ما بيحب يجي على كرامته هالشخص. عم شوف. طيب بدنا نشوف للبعض منكم اللي عم يطالب هالشخص أو بده نوع من الجستس أو بده حتى موازنة بالأخذ والعطاء، لأنه ممكن أيضا أنت تحس إنه أنت اللي عم تعطي أكثر من هالشخص. بدنا نشوف بالمستقبل، لأنه مبين إنه بالمستقبل في عندكم رح يصير تواصل، ولكن التواصل ممكن يكون مش كتير إيجابي. هلأ في حب ومشاعر، ولكن التواصل اللي بينكم أو الحكي اللي بينكم ممكن يكون في شوي مشاحنات، في شوي مجادلات، في شوي عتاب، عتاب باللي صار بالماضي انت وهالشخص. بس هالشخص عم يحاول يعني يستخدم طاقة الجذب لأنه يجذب تواصل بينكم وحكي بينكم. طب بدنا نشوف بالمستقبل انت وهالشخص. طبيعة التواصل اللي بينكم، لأنه أنت هون أيضا مبين إنه أنت مش كتير متحمس لهالفكرة أو رافض عروض حب عم تيجيك سواء من هالشخص أو من شخص آخر. بالنسبة ل Queen of Wands رح يكون في أيضا بداية جديدة. بدنا نشوف البداية الجديدة رح تكون مع هالشخص أو مع شخص جديد. طيب ما عم شوف إنه رح يكون في ارتباط جدي مع هالشخص أو زواج أو خطوبة، لأنه هالكارت بيحكي عن أمور تقليدية، يعني connection بيكون كتير تقليدي، وهو إجا مقلوب. وأنا عندي ال deck يعني ما فيه كروت مقلوبة، بس بما إنه طلع هيك عم شوف أيضا علاقتكم رح تكون، أو في المستقبل علاقتكم رح تكون مش بالطريقة التقليدية. يعني ممكن يصير في عندكم أنت وهالشخص، عم شوفك أيضا هون ممكن أنت تفكر إنه بدك تتحرر من مبادئ ومفاهيم أنت كنت ملتزم فيها أو كنت بتآمن فيها، لأنه أيضا هاي ورقة روحانيات، فممكن في أشياء أنت عم تبعد عنها، عم تحس إنه بطلت تفيدك. فعلاقتك مع هالشخص غير تقليدية، ومبين إنه أنت يعني في جوا راسك أو في تفكيرك الداخلي عم تشوفها كتير كتير مرهقة، كتير مرهقة عقليا لإلك يعني، أو حتى جسديا. بتحس إنه كثرة التفكير فيها كتير هلكتك. التواصل بينك وبين هالشخص كتير فيه عوائق. طبعا بيختلف من شخص لآخر، أنت بتعرف شو هي العوائق اللي بينكم. البعض منكم ممكن تكون أنت بعلاقة أخرى حاليا، ممكن يكون الشخص اللي أنت عم تتعامل معه بعلاقة أخرى حاليا، أو ممكن تكون العوائق فقط إنه ما حدا مستعد يتنازل، أو ما حدا مستعد يقوم هو بالخطوة الأولى. لأنه عم شوف كتير عم شوف كتير مشاحنات بالحكي، وإنت وهالشخص وتي مثل ما بنحكي، أو شخص بيفهم دائما كل إشي على الطاير، فصعب أنت وهو، صعب إنك تفوز مع هالشخص بنقاش، لأنه دائما بيكون في عنده رد، دائما بيكون في عنده جواب، دائما بيكون في عنده إشي يناقش فيه أو إشي يعود عليك بالحكي. إلى إنه أنت مش كتير متحمس لهالشخص، البعض منكم أنت كتير، أو ممكن تكون مش متحمس لعروض حب جديدة. يعني ممكن يكون أنت مع أشخاص جديدة ولكن مش كتير متحمس لعروض حب جديدة. طب بدي أشوف أنا بما إنه في تواصل رح يصير للأغلبية منكم، بدي آخر إشي أوضح حقيقة مشاعر هالشخص، لأنه مبين إنه هو من جوا بالفعل بيحبك هالشخص، أو يعني بيعتبرك سول ميت، ولكن في عنده مشاكل بالإيجو أو بكرامته، أو ما بيحب يتنازل هالشخص. فبدنا نشوف هو ليش مش عم بيقوم بالخطوة الأولى، أو ما هو السبب اللي هو مش عم يحكي فيه معك. فهالشخص من جوا قلبه مكسور، مشان هيك مش عم يحكي معك. قلبه مكسور، ممكن يكون أيضا عم يحاول يخلي الأمور تيجي بطريقة عفوية، ما بده يغصب أي إشي. ممكن يكون أيضا بيشوف إنه أنت بتنظر له على إنه طفل، أو بتنظر له على إنه غير ناضج، فهو مكسور قلبه من جوا. أيضا ممكن يكون المادة أو العامل المادي سبب في إنه مش عم بيقوم في الخطوة الأولى. ممكن هالشخص عم يحس إنه غير متمكن ماديا، مشان هيك ما في عنده الثقة الكافية إنه يحكي معك أو يقوم بالخطوة الأولى. بيحس إنه هو مشان هيك طاقته كانت إنه مركز على الأمور المادية حاليا. بتوقع إنه أغلب تركيزه على الأمور المادية مشان يبني ثقته بحاله. ممكن أنت وهالشخص في بينكم كتير اختلاف بالوضع المادي، مشان هيك هو عم بيحس إنه بده يثبت حاله من الناحية المادية. okay حبايبي برج الحمل، بتمنى القراءة تكون فادتكم وحبيتوها. إذا حبيت الفيديو لا تنسى تحط لي like و comment share و subscribe. إن شاء الله رح أشوفكم في.